Hey Google, turn on office lights. Hello. بيضة جديدة. قبل نركبك انت قلت ستارت بالغلط، سوي شت داون غصبا عنك. الفوضى العارمة. الوداع يا صديقي. لازم اشيل ده مسمار بعدين نفكه. يا سلام. 680 شريته 2013، كان وقتها اقوى كرت شاشة موجود في السوق. 680 كلاسيفايد. اوف يا ولد ايش دي السرعة. الحين ما يسوى ريال. بس اللي يبغى يشتريه احطه في حراج 350. اللي يبغى يتواصل معي. Turn on office AC. Alright, turning office AC on. بدي افهم ليش سي دي. هكذا تركب كرت الشاشة. نعم نعم. هذا مفهوم. أنا كويس في عربي. طبعا ده كرت شاشة نيفيديا شو اسمه 2070 سوبر ار تي اكس. اشتريته من نيو ايج ب 2000 ريال. وسأقفز من جي تي اكس 680 2013 إلى 2070 سوبر ار تي اكس. من 2013 نقفز إلى 2020. فترة جدا طويلة، والفرق بين السرعة جدا جدا لا تقارن، جدا كبيرة. حان وقت التركيب. دوبي ألاحظ حتى في مدخل الكهرباء مختلف. هنا 8 بين كونكتر، 8 بين 8 بين. هنا 8 بين كونكتر و 6 بين كونكتر. وهنا الحمد لله ايش وانا اقول ليش الباور سبلاي ليش فاصلين السلك هذا، حسبوا بعبيطين. مسوينه لسبب انه في كروت شاشة يجي 6 بين، كروت شاشة يجي 8 بين. بسم الله الرحمن الرحيم. اهم شي دي التكة عشان اتأكد انها تركبت. يا سلام. نركب المسمار، نركب الاسلاك. اهم شي التكة. انا عارف الخبيرين في الاجهزة هيقولوا لي ايش دي الفوضى العارمة في الاسلاك. انا عارف انه الطريقة هذه جدا غلط في ترتيب الاسلاك، بس انا بدي اشغل الجهاز بشوف هل، لانه الجهاز عندي كان جدا صوته عالي. لو ما زال الجهاز عندي صوته مرتفع راح يكون واحدة من القطع تكون ممكن مروحة المذر بورد، بس مستحيل يكون من السي بي يو انه غيرته جديد. هذا الحين كرت الشاشة غيرته جديد، والسي بي يو جديد، وهذا غيرته جديد. بس باقي كان كرت الشاشة هو اللي كان بيسوي صوت جدا عالي. تنبيه اللي حيشتريه مني، صوته ترى زي البوكنسة جدا عالي. وإن شاء الله يكون اتحلت مشكلة الصوت العالي، وإذا مشكلة الصوت العالي انحلت يصير أرتب الأسلاك بإذن الله. اقفل. sliding like sliders. زحلق يا ولد. لا. طلع الباور سبلاي. يبي. إنها لحظة الحقيقة. أطول تشغيل. لما الجهاز تركب فيه كرت شاشة جديد يقعد يفكر إيش هذا. اشتغل. وات.
جي فورس. يقول لي سوي ريستارت، يلا نسوي ريستارت. اتوقع انها زبطت الامور يا ولد، بس طبعا لابد لازم تسوي ابديت مرة تاني. يبغاني اسوي ريستارت، ولكن جات نفس المشكلة، فما في غير حل إن نسأل الشيخ جوجل. بعد بحث يقول لك نزل برنامج جي فورس وثبته من جديد. اشتغل. حدث كرت الشاشة يا ولد. سو فاست ما شاء الله. ثبت. الآن يمكنكم استخدام كروت الشاشة في اللابتوبات والكمبيوترات. اشتري الآن. بوينغ. الآن كرت الشاشة جاهز للاستخدام. عشان نعرف إنه شغال تمام نحمل برنامج بلندر من ستيم. طب حمل برنامج بلندر من الموقع الرسمي؟ لا، أنا أحب أحمله من برنامج ستيم. ليش؟ عشان يصير البرنامج يعمل أبديت أول بأول. بلندر. ترى يا جماعة برنامج بلندر فيه بالعربي. واو. بس طبعا هل في أفضل من الإنجليش؟ لا. طبعا أول شيء نخش الإعدادات ونشغل الكرت. أهو الحمد لله الكرت شغالة، الكرت شاشة شغال RTX 2070 سوبر. وخلينا كمان نستخدم المعالج في نفس الوقت. واو، ريل تايم. هذه السيارة أنا سويتها. دلخ. واو، الشغل هيكون كده ب 3D سريع. شوف الرفليكشنز. واو. طبعا اللي شغلت كل شوية كان المحرك حق الايفي انجن زي محرك الالعاب. مدحين هذا المحرك الرندر عالي. شوف كل ما هذا رندر خلص رندر خلص رندر خلص رندر. هذا الرندر العادي، رندر السايكل اللي المفروض في البرامج الثانية يقعد الصورة الواحدة بالساعات. شوف هنا تك تك خلص، تك تك خلص. روك ستار. نضغط ستارت، نروح للسيتينجز، نروح للجرافيكس ونخلي كل شيء على الالترا 4K 60 فريم. لا عبد الرحمن حط اكثر من 60 فريم. الشاشة اللي عندي تعرض فقط 60 فريم بالثانية 4K. صح انه قليل 60 فريم، بس دي الشاشة ما هي مخصصة العاب، مخصصة للتصميم. في الالعاب في الالوان حقت حقيقية 100% RGB IS و IPS. ما ادري ISP، اتوقع IPS اسمه. فالفريم ريت ما يتعدى 60 فريم لانها ما يخصص العاب، بس ممتاز. الالعاب كان 60 فريم جدا صافية، الوان جدا كويس. نشوف الاعدادات كله على الفيري هاي كله اعلى شيء. يلا نجرب بسم الله. واو، شوف المطر يخبط في الارض. اول كنت ما اقدر ال 4K اشغله، الكمبيوتر يسوي كراش ويقفل، والفريم ريت كان قريب كذا 10 فريم بير سكند ولا 5 فريم بير سكند. هنا شوف 4K ما شاء الله 60 ثابت بدون اي تقطيع. في السناب شات ما اتوقع يبين عندكم، بس ما شاء الله كيف الجرافيكس والرفلكشنز. سيارتي. طبعا السيارة حقتي ما فيها لمعة، مخلي لونها مات